حنا ما صيفطناهمش، اللي قدر الله وهذا واللي عمل سيدنا الله ينصرو، هادشي اللي كنطالب منه. وصافي خبرك باش انا كتشوف بنك باقي عنده 13 عام ها هو مشبر. ما نكذبش عليك، التشويت سكت ملي قالوا لي 60 التشويت بزاف، فهمتي؟ الكبده ديالي والتشويت، ما عندي ما نعمل، اللي قدر الله هو هذا، شحال نعمل؟ ما عندي ما نعمل. وقبل من هذه الواقعة ما جاش يعاود لكم قال لكم شنو وقع معاهم في بلايا؟ ما كنتوش سقتوا الخبر بعد؟ لا، ما سقنا لا خبر لا حتى شي حاجه. حتى هاد العائلة مرفوعه، هاد العائلة ما عملت شكايه، ما عملت حتى شي حاجه، ما عندها نمره التليفون عند البوليس ما والو. الناس شبروها نشروها. دابا هاد الناس اللي شروها حنا كنطالبوا، حتى حنا كنطالبوا الحق د وليداتنا، يعني هاد السيدة هادي اللي شراتهم ولا هاد السيد هو الطالب يوقف معاهم، فهمتي؟ وصافي. ملي مشيت عند البوليس قالوا لي البوليس راه هاد السيدة راه ما تشكات ما حتى شي حاجه، الناس نشروها صافي، عملوا لها انتشار، تنشرت. انت كتشوف العيون باقيين قصيران، العيون باقيين صغارين، ما كيعرفوش شي عقل الصور صافي. داكشي ما عطاهم، كانوا كيلعبوا صافي، شافوها هيداك عريانه، مشاو على ولا الفالضه، ما فهموا العود حتى شي حاجه. ايوا صافي، اللي قدر الله هو ان هادشي لا يكون عنده العواقب ديالو كبار. ما ظنوش العول عيجوا الكوميساريه والله كيلعبوا ولا وما ظنوش عيجوا الكوميساريه وعيتكرفسوا هيدا والعول باقيين صغارين وعيشبروهم. شتي هذا الفيديو هذا من شهر 8. سمعتي؟ من شهر 8 عادك تنشر، وانا كنطالب هذا اللي ينشر هذا الفيديو راه يتحقق حتى هو يوقف لي معاه. ومن حقكم، حيت من حقكم ترفعوا دعوه ديال التشهير، من حقكم، حيت كيبقاو اطفال سواء fautifs ولا لا، كيبقاو.